مرحبا اصدقائي، وياكم حارث المهندس. رجعنا اليوم وياكم بعرض رائع. تشوفون امامنا منظر مفتوح على البحر يوصل حتى قلعة ألانيا، كذلك على هاي الجهة منظر مفتوح على الجبال وعلى الطبيعة الموجودة في مدينة ألانيا. العرض اللي عندنا اليوم شقة كبيرة، 4 غرف نوم وصالون، طابقين في الطابق ال11 والطابق العاشر، مع اطلاله رائعه. والاهم من هذا هي قريبه عن البحر، فقط 50 متر عن البحر مثل ما تشوفون، في منطقه محمود لار، قريبه على الشارع الرئيسي شارع بربروس. جميع الخدمات تكون قريبه عليكم، المطاعم، الماركتات، كل هاي الامور قريبه عليكم. الشقه مساحه 250 متر الى 280 متر، 4 غرف نوم وصالون، 3 حمامات، 3 بالكونات، وسطح كبير. عنده اطلالات عديده، عنده اطلاله على الجبل، اطلاله على البحر. راح اشوفكم في هذا الفيديو، لكن بالبدايه اريدكم تستمتعون بهذا المنظر، وبعدها ان شاء الله نكمل هذا الفيديو. ابقوا ويانا. هذا هو البناء طبعا، وهذا هو البحر، 30 متر عن البحر. هذا ماركة الميجروس التسوق هنا تحت البناء، وعبور الشارع ال101. هذا الشارع الرئيسي شارع بربروس. طبعا المجمع به جراج خاص، كذلك فيه مولد، مسبح، حدائق، ومجمع نظيف جدا مثل ما نشوف. هاي هنا المولد، وهذه الخدمات اللي موجودة في هذا البناء. شوف امامنا هنا الحديقة، وهنا امامنا المسبح. مجمع حلو جدا، هادئ وقريب على البحر، وهذا هو شكل البناء. وهذه الشقة مالتنا طبعا بالطابق ال11، شقة مجددة بالكامل، صفر من الداخل. شقة مساحة عملاقة جدا، 4 غرف نوم وصالون مع حمامات، 3 بالكونات وسطح. الشقة بيها ساونا، طابقين على شارع بربروس الرئيسي قريب البحر، 50 متر، فيها اطلالة جميلة جدا على البحر. طبعا هنا عندنا الصالون، هنا عندنا غرفتين نوم رئيسي، وحده غرفة نوم رئيسية مع حمام، وغرفة نوم اطفال، وهنا عندنا حمام رئيسي للطابق الاسفل. طبعا هذا هو الصالون مثل ما نشوف. هذه هي مساحة الصالون امامنا. هذا الدرج ياخذ من الطوابق الاعلى. من الصالون تقدرون تشوفون اول شيء عندنا من هذه الجهة اطلالة جبلية رائعة بانورامية، عندنا من هذه الجهة اطلالة على البحر من هذه الجهة، وبالكون خاص مثل ما نشوف. وهذه اول اطلالة على البحر، وهذا هو شارع بربروس الرئيسي هنا. طبعا عندنا ايضا بالجهة الثانية، طبعا هذا هو المطبخ، مطبخ امريكي شبه منعزل بطريقة جميلة جدا مثل ما نشوف. وتقدرون تحكمون ان المنظر امامكم، هذا هو المنظر من المطبخ اصلا. هذا هو شارع بربروس الرئيسي، وهذا هو المطبخ. هذه هي البالكون الثانية، البالكون كبير جدا. ومثل ما قلنا هذه شقة فيها 3 جهات، هسه مثل ما راح نشوف بالسطح. هاي اول شيء من هنا اطلالة على الجبال. هذه عندنا هنا شارع بربروس الرئيسي في منطقة محمود لار، ماركات التسوق كلها قريبة عليكم، المطاعم. وهنا البحر مثل ما نشوف، المسافة إلى البحر تقريبا 50 متر. هذا هو البحر أمامنا، والمنظر المفتوح على قلعة ألانيا وعلى مدينة ألانيا. طبعا أيضا خلينا نكمل نشوف باقي الغرف الموجودة في هذا الطابق. طبعا هذا الدرج مثل ما نشوف مجدد بالكامل. هنا عندنا حمام، هذا حمام حمام ضيوف ايضا. وفي الحمام في الطابق الاعلى جاكوزي عندنا. هذه غرفة نوم الاطفال، شوف الاطلالة من غرفة نوم الاطفال. الغرف كلها بها اجهزة تبريد. هذه غرفة نوم الاطفال مع هذه الاطلالة، مساحة بحدود 280 متر مربع، مع سطح كبير جدا. هذه غرفة نوم رئيسية، تشوفون كلها الانارة كلها جديدة. وهذا حمام الخاص بغرفة النوم الرئيسية. وهنا ايضا عندنا بالكون اضافي، يعني عندنا 3 بالكونات في الطابق الاول. هذه الاطلالة الخلابة جدا والمنظر اللي امامكم. هسه راح اصعد على الطابق الاعلى، واللي بيه ايضا باقي الغرف، كذلك بيه السطح الكبير جدا. يعني هاي الشقة رائعة جدا. عندنا هنا جهاز الانتركوم، عندنا هنا تدوسون تستدعون المصعد قبل لا تنزلون
حتى ما تتاخرون. هسه حنصعد للطابق الثاني. عندنا هنا غرفه ساونا في داخل الشقه خاصه بيكم مثل ما نشوف امامنا. هذا غرفه ساونا، وعندنا هنا ايضا نقدر نقول غرفه اضافيه او صاله ثانيه. وتقدرون تشوفون الاطلاله من هذه قبل لا اطلع، تشوفون الاطلاله الرائعه على كل مدينه الانيا. شوفوا امامكم شيء صراحه روعه. هذه ايضا تعتبر غرفه ثالثه. والغرفه الرابعه طبعا هنا هذا حمام رئيسي مجدد بالداخل، جاكوزي عندنا هنا، عندنا ايضا هذا الشاور، وهنا عندنا التواليت. وايضا عندنا هنا مثل ما نشوف امامنا طبعا شوفوا هنا عندنا المنظر مال الجبال من الغرف كلها يبين المنظر. عندنا هنا هذه ايضا غرفة نوم اضافية. طبعا اللي تشوفوه بالقاع هذا يصلحوه كله، تجون تستلمون الشقة انتم بدون اي مشاكل. طبعا هذه ايضا غرفة نوم اضافية مع هذه الاطلالة. شوفوا الاطلالة الرائعة. بس شوفوا وياي حاليا هذا السطح ايش طوله وايش قد راح اظل امشي به. هذه هي الاطلالة. هذا بنت هاوس طابق اخير، طابقين، مع هذه الاطلالة الاكثر من رائعة على المدينة وعلى الشارع مثل ما نشوف، وكذلك على القلعة وعلى البحر. هذا البحر امامنا، نقدر نشوف الناس هنا هسه قاعدين. وهذا هو السطح. عندنا جهة فيها البحر، هسه انا راح امشي في السطح الخاص. عندنا جهة بيها الجبال، جهة بيها المدينة. هذه هي الجهة الاولى، هاي التكملة. شوفوا هذا كله هو سطح خاص بكم. هذه ايضا، ومن هذه الجهة عندنا ايضا اطلالة على الجبال، ايضا تكملة للسطح، سطح عملاق. وايضا حتى من هذه الجهة عندنا منظر على البحر، هذا امامنا، كذلك منظر على الجبال. والماركتات المطاعم كلها تكون قريبة عليكم مثل ما نشوف. واليوم الجو غائم. هذه الشقة كبيرة جدا، مالتها السطح جدا كبير، واحلى شيء هو المنظر هنا. ومثل ما شفتوا اصدقائنا في هذا العرض، عندنا اطلاله من هذه الجهه على البحر، عندنا من هنا اطلاله على الجبل، كذلك اطلاله على القلعه. هذه الشقه اللي عندنا اليوم فيها عديد من الاطلالات. طبعا الشقه عندنا 4 غرف نوم وصالون، مساحه تقريبا 250 الى 280 متر، على شارع بربروس الرئيسي، على بعد 50 متر فقط من البحر، قريبه على كل الخدمات. الشقه طابقين، في الطابق ال11 والطابق العاشر. وكذلك هذه الشقه يعني بناء مالتها كواليتي عالي، وحده من المجمعات الراقيه، عمر البناء بحدود تقريبا 10 سنين. طبعا الشقه او المجمع فيه مسبح، فيه جراج خاص، فيه مولد سكيورتي، وكذلك حدائق. وايضا مثل ما ذكرنا الخدمات كلها تكون قريبه عليكم. عندنا حتى غرفه ساونا موجوده بداخل الشقه. شقه فيها حمامات عدد 3، فيها بالكونات 3، وسطح مثل ما تشوفون. هذا السطح اللي هو يعتبر كبير جدا، واللي اغلب العوائل الكبيره تحبه. هذا العرض مناسب جدا، يعني بس تشوفوا المنظر واحكموا على المنظر، يعني الصراحه شيء جميل جدا. هذا المنظر ما راح ينسد حتى لو صعد البناء، فانتم راح تكونون بطابق مرتفع، بالتالي راح يبقى هذا المنظر مفتوح امامكم. السعر المطلوب في هذه الشقة هو 170,000 يورو، أكيد قابل للتفاوض. طبعا إذا عندكم أي سؤال الأرقام موجودة على الشاشة، تتواصلون وياي أو تكتبوا لي رأيكم بالتعليقات. والكثير من الناس سألوا على شقق كبيرة مع إطلالات رائعة، فهذه وحدة من الخيارات. يعني تقدرون تشوفون أمامكم هذا هو شارع بربروس في منطقة محمود لار. أنتم مباشرة على الشارع، جميع الماركتات تكون قريبة عليكم، الصيدلية، المطاعم، الكافيهات كلها تكون قريبة عليكم. لهنا نقول لكم ان شاء الله يا رب يعجبكم هذا الفيديو، ويا رب ان شاء الله نشوفكم بالفيديوهات الجايه. سلام.